معظمنا بيحب التليفونات الفلاج شيب، لكن قليل اللي بيقدروا يشوفوا الجمال في التفاصيل الصغيرة اللي بتفرق جهاز عن التاني. لما سامسونج قدمت الاس 24 الترا كتير قالوا مجرد جهاز جديد في سلسلة طويلة، لكن الحقيقة الجهاز ده مش مجرد تطوير تقليدي، دي خطوة بتاخدنا لمستوى مختلف خالص. سامسونج بتحاول توصل لك رسالة جديدة، فأديتك تليفون بتصميم فخم بينطق بالجودة بتاعته، وأداء بيحسسك إن الموبايل ده مش بس بيسبق التوقعات لكنه كمان بيصنع معايير جديدة. خلي بالك احنا هنا مش بنتكلم عن ارقام او مواصفات جاف، احنا بنتكلم عن جهاز يستمر لسنين جايه لقدام. تعال نبدا ونكتشف ايه اللي يخلي الاس 24 الترا مختلفه عن اي تليفون تاني. وخلينا نبدا بالتصميم. اول تغيير هتلاحظه في التصميم وهو الشاشه اللي بقت مسطحه بالكامل لاول مره من فتره، وده تغيير ملحوظ بعد ما كانوا بيستخدموا الشاشات الكيرف او المنحنيه. الجهاز بيجي بابعاد قريبه جدا من الاصدار اللي قبل كده، مع شاشه بحجم 6.8 انش. التصميم بقى متناسق اكتر، وده بفضل الحواف اللي قلت بشكل ملحوظ، وده بيخلي الشاشه تاخد اكبر مساحه ممكنه من وش التليفون. السمك كمان اتحسن، وده بيخلي مسكته في الايد اسهل خصوصا مع وزنه الاخف، وده بفضل خامه التيتانيوم واللي لاول مره تحضر معانا في سلسله الاس. وده فرق كبير عن الاجيال اللي فاتت اللي كانت معتمده على الالومنيوم. التيتانيوم مش بس اخف وزن لكنه كمان اقوى بكتير، وده يضمن لك ان الجهاز ما يتخدش بسهوله او انك تلاقي البصمات ظاهره على الفريم. كمان الجهاز مغلف بنوع ازاز اسمه جوريلا جلاس فيكتس 2، وده بيكون على الشاشه وعلى ظهر التليفون، وده يعتبر من اعلى مستويات الحمايه من الخدوش والكسر حاليا في التليفونات. النوع ده من الازاز هيخليك حاسس دايما انك عايز تمسك التليفون من غير الكفر، وده بفضل شكله وملمسه الناعم جدا. فمن الاخر التليفون ده بيديك افضل ملمس وافضل مسك. خلينا نقول تاني حاجه وهي شاشه الاس 24 الترا مصممه عشان تكون واحده من اقوى نقاط البيع للتليفون ده، وده بسبب حاجات كتيره في الشاشه دي. اولا الشاشه دي دايناميك اموليد 2 اكس بحجم 6.8 انش مع دقه كواد اتش دي بلس اللي بتضمن لك تفاصيل واضحه جدا سواء كنت بتتفرج على افلام او بتحب تلعب العاب مختلفه. الميزه الافضل هنا هي في مستوى السطوع، واللي بتوصل معاك لحد 2600 نت، وبتديك تردد 505 بكسل لكل انش، وده فرق كبير جدا عن الجيل اللي فات اللي كان بيقف معاك عند 1750 نتس بس. فالنتيجه للشاشه دي هي ان الشاشه هنا هتديك تجربه عرض خرافيه حتى تحت اشعه الشمس المباشره من غير اي قلق او انعكاسات او تفاصيل مش واضحه. الشاشه كمان بتستخدم معدل تحديث متغير من 1 هرتز لحد 120 هرتز، وهنا الشاشه بتدعم تقنيه ال LTPO. التقنيه دي بتوازن بين حاجتين، اولهم استجابه عاليه في السلاسه لو كنت بتلعب او حابب تتصفح عادي يعني، واستهلاك بطاريه منخفض لما تعرض محتوى ثابت زي النصوص او الصور، لانك لما تبقى واقف بتتفرج على صوره او حاجه الشاشه بتنزل معاك لحد 1 هرتز، واول ما تبدا تقلب تاني بتوصل معاك لحد 120 هرتز، وده طبعا بيحصل من غير ما انت تحس باي فرق. الشاشه بقت مسطحه بنسبه كبيره عند الاطراف، وده بيفرق معاك في اكتر من حاجه، وابسط حاجه منهم وهي تجربه استخدام القلم او الاسبن. بقى استخدامه مع الشاشات دي مريح اكتر، كمان الحواف صغيره جدا، وده بيزود من مساحه العرض بدون ما يكبر الجهاز بشكل مبالغ فيه. شاشه الاس 24 الترا بتتميز بمعالجه الوان احترافيه واللي بتجمع لك ما بين الدقه والتباين، وده بفضل دعم تقنيه ال HDR 10 بلس. الشاشه بتعرض الوان بتباين ممتاز بين الاجزاء الساطعه والمظلمه اللي بتوفر تفاصيل واضحه جدا حتى في المشاهد الصفحه، بالاضافه لميزه DCI-B3، وده معناه التغطيه الواسعه لنظام الالوان اللي بتوفر الوان غنيه وحقيقيه بجد، واللي تعتبر مثاليه اكتر للتعديل الاحترافي على الصور والفيديوهات. معاك كمان ميزه ادابتيف كلر، ودي بتعدل حراره الالوان عشان تناسب ظروف الاضاءه المختلفه او المحيطه بيه، وده بيعزز راحه العين. خليني اكلمك بعد كده عن الاسبن او القلم. القلم في الاس 24 الترا يعتبر اداه جباره بتجمع بين السلاسه والابداع، وبيقدم تجربه استخدام مميزه. القلم مصمم بحجم خفيف جدا وسهل الاستخدام، وبيتخزن جوه جسم التليفون نفسه، يعني دايما هيكون جاهز معاك. المميز فيه انه مش بس مجرد قلم للكتابه او للرسم، لكنه بيشتغل كجهاز تحكم عن بعد، وده بفضل ميزه الاير اكشن اللي بتخليك تتحكم في الكاميرا او في الفيديوهات او حتى تقدم شرايح العرض بحركات بسيطه في الهواء. كمان الكتابه بالقلم هنا خرافيه، وغير حساسيه الضغط العاليه بتديك احساس طبيعي جدا وكانك بتكتب على ورق. القلم كمان بيساعدك انك تحول اي كتابه يدويه لنصوص رقميه بسهوله، وده بيخلي حاجه زي كتابه الملاحظات مثلا اسرع وادق، وده ممكن تستفاد بيه لو عايز تسجل فكره بسرعه. غير ان كمان القلم بيسمح لك تكتب ملاحظات حتى لو الشاشه مقفوله. اما لو بتحب الرسم او التصميم فالقلم بيتكامل مع تطبيقات زي جوجل نوتس او الكلاب ستوديو بين، وده عشان يديك تجربه احترافيه بكل المقاييس. خليني اقول لك ان الخلاصه ان القلم ده مش مجرد اضافه، هو اداه حقيقيه بتفتح لك ابواب للانتاجيه والابداع باسلوب سلس وممتع. وصلنا لاكتر جزء الواحد بيحبه وهو الكاميرا. التليفون ده بيجي باربع كاميرات. الكاميرا الاساسيه بتيجي بدقه 200 ميجا بكسل وبمستشعر ايزو سيل اتش بي 2. الكاميرا الثانيه وهي الالترا وايد ودي بتكون بدقه 12 ميجا بكسل وبتديك زاويه رؤيه 120 درجه. الكاميرا الثالثه وهي التليفوتو ودي خاصه بتصوير البورتريه. اخر كاميرا معانا وهي البيرسكوب واللي بتعمل معاك لحد 5 اكس اوبتيكال زوم،
و30 و100 ديجيتال زوم. طب خلينا الاول نمسك الكاميرا اللي بدقه 200 ميجا بكسل. الفكره الاساسيه من استخدام دقه عاليه زي دي هي تحسين التفاصيل في الصور، خاصه لما تكون ظروف الاضاءه قويه. لكن خليني اقول لك حاجه، ان مش دايما الصور اللي بتتصور بتطلع بدقه 200 ميجا بكسل افتراضيا، بمعنى ان الكاميرا بتستخدم تقنيه اسمها البيكسل بيننج، واللي بتدمج لك 16 بكسل في بكسل واحد عشان تقدم لك صوره بجوده افضل في ظروف الاضاءه الضعيفه. الكاميرا بتقدر تلقط تفاصيل واضحه جدا، وده بيخليها مثاليه للتعديل الاحترافي. بالاضافه ان الكاميرا مدعومه بتقنيات ذكاء اصطناعي محسنه ومعالجه للصور في نفس الوقت، وده بيخلي الالوان تبقى واقعيه اكتر وبتبين اعلى. المميز في الكاميرا دي بجد وهي تصوير الفيديوهات. تخيل انك بتصور فيديو بدقه 8K على موبايلك، حرفيا الاس 24 الترا بياخدك عالم تاني في تصوير الفيديو. الكاميرا بتقدر تلقط فيديوهات بتفاصيل روعه. مش بس كده، الفيديوهات دلوقتي بتتصور بمعدل اطارات اعلى، يعني الحركات السريعه زي الجري او الالعاب الرياضيه او اي حاجه تانية يعني فيها حركه سريعه بتبقى ناعمه وسلسه من غير اي تقطيع، مش زي الاصدارات اللي قبل كده اللي كانت بتتصور 8K برضه بس كانت بتبقى 24 فريم بس، فبرضه مش بتدي احسن لوك للحركه او للسرعه. العدسه اللي اتغيرت فعلا وهي عدسه البيريسكوب اللي بقت 50 ميجا بكسل وبتعمل معاك لحد 5x اوبتيكال زوم، فمعاك دلوقتي انك تاخد صوره بورتريه سواء 1x او 3x او حتى 5x. خليني اقول لك ان في تغيير كبير في الكاميرات ما بين الاس 23 الترا والاس 24 الترا من حيث الوان الصوره بقت افضل بكتير ومش ملسوعه، مبقاش في التحميل الاوفر، فهنا الدايناميك رينج والاتش دي ار بقوا مظبوطين اكتر. حقيقي كاميرات التليفون ده بقت قريبه جدا من كاميرات الايفون 15 برو ماكس، واحسن حاجه في التليفون ده هو النايت مود، وهتحسن بشكل كبير عن الاس 23 الترا. مبقاش في الاوفر بتاع الشادو او اللون الاسود في الصور، ولا الساتوريشن الزياده اللي كان بيحصل في الاس 23 الترا او الالوان الفاقعه بمعنى تاني. كمان كاميرا البيريسكوب بقت تحفه جدا، وفي فرق شاسع ما بينها وبين اي تليفون تاني مش بس الاس 23 الترا. خليني اقول لك على شويه حاجات كمان تهمك واكيد هتفرق معاك في قرارك. الجهاز ده جايب معالج سناب دراجون 8 جين 3، وده معالج ممتاز جدا من كل ناحيه، سواء العاب بقى، تصفح، معالجه صور، كل حاجه انت نفسك فيها التليفون ده هيعملها لك بمنتهى البساطه. سعه البطاريه في التليفون ده بتكون 5000 ملي امبير، وبتيجي معاك بشاحن سريع لحد 45 واط اللي بيشحن التليفون من 0 ل 100 في حوالي 30 دقيقه. بيدعم معاك شحن لاسلكي بقوه 15 واط، وشحن لاسلكي عكس لاي حاجه صغيره زي مثلا الايربودز بسرعه 4.5 واط. حابب اتكلم عن كام نقطه. اولهم ان سرعه الشحن مش الافضل لانها بتكون 45 واط بس، وفي منافسين زي شاومي او اوبو قدرت توصل تليفوناتهم انها تكون بتشحن بسرعه 120 واط او اكتر. تاني حاجه وهي سعر التليفون. سعر التليفون يعتبر غالي شويه، خصوصا مقارنه مع بعض المنافسين اللي بيقدموا مواصفات مشابهه بس بسعر اقل شويه. تالت حاجه وهي نسخه الاكزينوس في بعض المناطق. نسخه الاكزينوس هو نوع المعالج واللي بتكون ادائها اقل شويه من السناب دراجون، وده ممكن يسبب تفاوت في تجربه المستخدم حسب السوق يعني. اخر حاجه نيجي ليها، هل تشتري التليفون في 2025 ولا لا؟ هو ينفع تشتريه وما ينفعش تشتريه. ينفع تشتريه لو عايز جهاز بكاميرا قويه جدا واداء عالي وشاشه ممتازه، وتاني حاجه لو انت شخص بتفضل التصميم الفخم والمواد الممتازه زي التيتانيوم. تالت حاجه لو محتاج موبايل يفضل قوي معاك ويفضل متحدث لسنين قدام، لان التليفون ده هيوصل لمده 4 سنوات تحديثات اندرويد و5 سنين تحديثات امان. ما ينفعش تشتريه في حالتين، وده لو انت بتدور على اسرع شحن او قيمه مقابل سعر، او بمعنى تاني اعلى قيمه مقابل سعر. تاني حاجه لو عايز موبايل اقتصادي او متوسط بمواصفات كفايه. غير كده التليفون طبعا وحش ويستاهل طبعا تشتريه في 2025. بس ده كان فيديو النهارده، اتمنى ان هو يكون عجبك. متنساش لو عجبك الفيديو لايك وسبسكرايب، واكتب لي كومنت باي تليفون محتاج ان انت مراجعه وانا هرد عليك في اسرع وقت. وسلام.